صباح الخير أيها الأصدقاء. اليوم معلوماتنا مميزة، هي الدخول إلى قناة W، صفحة خاصة لكي نستدرج باركودات المربعة للمسح. نحن لدينا رقم 1، هذا هو باركودو، والحرف A الكبيرة وحرف الجيم الصغيرة وإشارة الذرة. هذا هو الموقع. أرجو منكم أن تقوموا بالدخول لهذا الموقع والولوج فيه واستدراج الباركود ونوع الخط الموجود لكي نستطيع أن نستخدمه في خلايا الإكسل. لنلاحظ أننا نحصل على عدة خيارات مفيدة جدا جدا جدا. يوجد الأحرف الإنجليزية، يوجد للأرقام، ويوجد للأقواس، ويوجد للأحرف الإنجليزية الصغيرة. من الدروس المهمة جدا، هذا هو اسم الموقع. نستطيع أن نطلبه بالإنترنت ونقوم بعملية داونلود لهذا النوع من الخط. لنأخذ الملف التنفيذي ونلاحظ ما تم تسجيله هنا، أن الخلية A1 يوجد فيها رقم 1، والخلية C1 يوجد لها الحرف A. عند تغييرها نلاحظ اختلاف في شكل الباركود. لاحظ مباشرة يتغير شكل الباركود وتأخذ غير الأرقام وغير معطيات. وعندما نحدد ال A ونطلب ال B، نلاحظ مباشرة عند اختلاف ال B من كبير إلى صغير يعطينا خيارات أخرى. فإذا أرجو أن تستفيدوا من هذا الدرس وتدخلوا لهذا الموقع لكي تقووا برامجكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.